السلام عليكم. طبعا اليوم راح احكي لكم على موضوع خشمه وخلاص، لين اكو عالم كلوحوني بالتعليقات ليش ما سوي خشمك عملية، يراسلونا على انستا تعال سوي خشمك عملية وندلك على دكتور مضبوط. يا اخي هي مو شغل الدكتور، انا خشمي عطلانه ما يفيد بيها الا عذبها، لا بدون شقه. انا خشمي سويتها اكثر من عملية وبقت لي عملية واحدة ما يصير اسويها الا تعدل 18 سنة. هسه نفرض سويت خشمي عملية، ايش راح اصير ابو تياغو؟ هو راح اظل ابو العش وخزه قابل يطلع لي قمازات. يعني بس خشمي ذبيت عليها كومة فلوس، هي التشيرة كلها تسوى لها 1000 عن مقسل. لميت فليسات قلت خل اسوي تقويم وخشمي من يجي وقتها عود اسويها. البارحة راحت على ابو الاسنان يقول ما اسوي لك تقويم اذا ما تسوي خشمك عملية. راحت على ابو الانيف يقول لي ما اسوي لك خشمك اذا ما تصير زلمة. لا شنو انا حصان؟ كلها اشوارب مو بعينك. والله خل ظلوا واحد يدزني على اخر، شاقت روحي وبفلوس التقويم جبت لك تراكسود وسبحت ونمت. الله عليك هذا التراكسود مو احسن من التقويم. اني ما راح اسوي خشمي هاي من الاخير، واظل اهيج واقسم بالله البعل يجيب طار خشمي اشلعها سهلة وجهي.